Yo الحومه، راني جيتكم deuxième épisode تاع Bannerlord Mount & Blade 2 باه نديرو la suite تاع l'histoire الاولى، gladiateur، les tournois، نكلاسوها numéro 1 ونسلحو رواحنا ونلبسو رواحنا غير من les récompenses تاع ال tournoi. Voilà, continue. Voilà وين لحقنا البارح. البارح كنا هنا، classement تاع ال tournoi، toujours Caladog هو ال premier. وراني او الجزائري، راني 44، راني رابح ثاني tournoi. اللبسة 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 لبسة. Normalement البارح ربحت صباط ما لبستوش، هاوينا. Voilà، هذا مانيش لابسو، d'accord. هذا نروح نبيعهم في طبعا، نجيب شوية دراهم نشري ماكلة et tout. هذا شتي يدير؟ Armure de tête 4، هذا ما كان. إلا خصني casque، خصني لبسة، خصني les gants à peu près كيما هكا. هادو تاع الزرامة، هادو تاع قطع الطرق لي قطعناهم البارح. خصني bouclier، خصني بزاف صوالح، معليش غير بالسياس دوك نجيبوها. هذه ديك الطفلة اللي جبتها البارح تمشى معايا، كاينه هذه وكاينه هذه، في زوج vagabonds. ها هذه vagabond، لا الاخرى trompée. هذا الاسم ما فهمت جد والو، ما عليناش. دروك retour en ville. Taverne ما عندهمش كش واحد ندي معايا. Commerce نخلي غير صوالح تاع الماكلة، الباقي اي مانيش لابس. البس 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 les gants ثاني، les gants ثاني البس. الباقي بيع، ماشي بيع كلش، دير terminer. Voilà. قادر نشري الصوالح mais مانيش باغي نشري، راني باغي كلشي نربحو شغل من les tournois، نلبس روحي من les tournois. D'accord, pour l'instant نروحو نحوسو على كاش مدينة فيها tournoi. هذه زعما فيها، نضربو طلة. ما فيهاش، وين نروحو؟ لجهة واحدة أخرى. هذه جمايا، هذه ثاني. L'essentiel كيما راكم عارفين انا هذه تاع نقعد نجري و et tout et tout، غادي نفوتها لكم في ال montage et tout، غادي نفوتها نقلعها شغل ما نديرونجيكمش بيها، تولو كل يوم شغل باسلة. شغل هذه ما فيها والو à part des fois كيما هذو قطاع الطرق et tout. هنا كاين mission كيما تشوف هكا، كاين des missions الا قديرهم وما فيهاش tournoi. هنايا روح تشوف كاش ما عندهم des vagabonds نديهم يخدموا معايا. بطر vagabond كاين هذا نقدر نجيبو معايا. نهضر معاه. مونويا الجزائري ça ne dérange pas صحا bla bla bla، c'est très noble bla bla bla. هيا باه نجيبو نخلصو شويه، ما عليناش. L'essentiel pour l'instant رانا 4 في ال groupe. دوك نروح عند هذا نشوف les missions تاعو vite fait، juste le temps. الجزائري نبريزونتي روحي tout، d'accord je c'est bon. ماشي تما غير كان باغي يجيب معلومات بصح. Voilà كيما راكم تشوفوا راني في ال groupe 4. هاي وينها حنا الشغل هذا ما يهمناش pour l'instant، حنا رانا نحوسو على les missions les tournois، كملوا l'histoire تاعنا تاع gladiateur. نبعد شوية من هاد البلاصة، شغل درنا بزاف هنا. دروك وليتو تخافوا مني، ياكم تهربوا. هذه مدينة ما فيهاش tournoi. بصح نروحو نشوفو في الى عندهم كش واحد. مرا بارلي من الجزائري. D'accord، راني مليميتي، مطيكش نزيد ندي à part الا نجيب معايا ناس ريكروتيهم من الدوار. نروح هكا par exemple دوار صغير، ايا recruter des troupes الا عندهم عباد voilà كيما هادو قادر ريكروتيهم. C'est bon، ريكروتيتو حوت، رانا في 7 فينا normalement. هكا منزيدش نبدا نحقر. D'accord، pour l'instant كيما العادة نحوسو على les tournois. كيما راني ريكريتيت وحود. كيما هاد قطاع الطرق راهم خايفين مني. نجري موراهم وما يهربوا. شوف هادو راهم في حرب، هادو زوج راهم في حرب، بصح انا ما دخلني فيهم. هادشي نروحو هنايا ما عندهمش tournoi ثاني. خلينا نشوف ما رحتش هنا. L'essentiel كاين شي صوالح كيما هكا تاع ال vide غادي نفوتهم في المونتاج. انا كذلك مكاش tournoi عندي، ما ندير الا مكاش tournoi تما. نروحو هنا. Voilà هذه فيها tournoi، نروح انسكريو. صون الله غنراه الليل، لان قنقارع النهار، يطلع النهار. Voilà طلع النهار. Se rendre à l'arène، rejoindre le tournoi، rejoindre le tournoi. Voilà كيما راكم تشوفوا هكا راني دخلت لل tournoi هذه. شنو النوع تاع ال tournoi اللي كاين هنايا؟ Essentiel ال but تاعنا نكلاسوها numéro 1 ونزيدو نسلحو رواحنا غير من ال tournoi. Voilà نربحو السيف هذا، ونزيد انا نقمر على روحي الا ربحت نزيد نربح معاها شوية دراهم. ضربتها ضربه وقتها مسكين. Deuxième. ربحناهم. C'est bon ربحناهم. يلا d'accord، دروك نفوتو ال manche هذه في طابة تجي ال tour تاعنا، نزيد نقمر على روحي. Rejoindre هذه ب flèche هذه. ضربته deuxième fois، troisième fois، ما يموت ولا كيف. اروح تشني تاع السيوف هنا. Voilà دروك نجيب هذا المطرق، خاطر هذا المطرق ينفعني من يقابلني عاود face à face كيما هكا. هكا يجري. Voilà ورا الاخر هذيك العود من يجي يجري عندي face à face كيما هكا. تشوف كيحبسو. Voilà زيد انت. ها شو انا كنت ايار واحد. Voilà. قتلوني. خسرتها. والله خسرتها، tournoi هذه خسرتها. هم ضرب زوج contre زوج. يعني خسرت ال tournoi. خسرت ال tournoi، ما عليناش نخلفوها في كاش tournoi واحد اخرى. هذه راني خسرتها. راح نحوس على كاش tournoi واحد اخرى. ادخل لل jeu. Se rendre à l'arène. Rejoindre le tournoi. Rejoindre. ثاني ال personnage اللي نلعب به ما عندوش l'expérience et tout. دروك ال tournoi هذه نربحو اللبسه، نجيبو ال tour تاعنا. ال tour ما نطيقش نقمر خاطر ما عنديش دراهم، خسرتهم في ال tournoi اللي فاتت. هذه كل واحد وحده. هيا روح بالسيف غادي نقطعكم كاع. زيد انت روح. هيا روح. هاي هذه اني قعرتها بالسيف نربحهم، ما عندها ما مشكل علي. هيا زيد. شكون؟ زوج contre زوج. C'est bon، بقاو زوج هادو ربحناهم انا وصاحبي، قطعناهم. We've been blessed. زيد demi-finale. هيا روح. واحد contre واحد. شحمني راني ذبحته. هاي هذا ثاني ربحته. OK la finale. Rejoindre. ريا روح. شاه. واضح بالسيف نقطعهم من الاخر، ما عنده ما يشكل عليه. هذا الجزائري يربح armure de cuir. ما ربحتش الدراهم خاطش كنت à zéro. عراوني partir. ن profiter نلبس ال tenue اللي عطاوها لي ونبين اللي راني لابسها. Commerce، tenue اللي عطاوها لي نلبسها. Voilà ها تبدل ال personnage تاعي. هذا بولهيا. ايوا نبيع هذه، ما جابتليش بزاف mais معليش نبيعها. الدراهم راه عندي 123. D'accord terminer. C'est bon partir. شاكاي se rendre à l'arène. Classement نضربو طلع عليه ال classement. Classement راني 40، راني رابح 3. D'accord rejoindre. ايه تربح السيف هذا مليح، هذا السيف normal. Passer parier عندي 31، قمر على روحي normal. Rejoindre. العود ما نبغيش، ما نبغيش ال fight تاع العود، ما نبغيش هنايا. هيا صاحبي هيا، هيا روح. طب هاني كتبت هاي طفلة ربحنا. Voilà ما نطيقش نقمر، ما نطيقش. Rejoindre ثاني بالعود. صاحبي نكتلكم صاحب. نعم. هيا بقاكم واحد تقدروا تتحموا فيه. هيا هيا هيا. نجري. هيا منع. اروح اروح وراك. ايوه ايوه ذبحه مليحه. ربحناهم ثاني. Rejoindre هذه تاع فليتشا. منع. مانيش مزي مليح. الاولى هادي تشاتش هاتش. هيا هيا روحت. ندقك رشكت فيا فليتش ندقك بالسيف انايا normal. Voilà la finale rejoindre واحد contre واحد. هيا روح باي دقني زعما. فايتي مليح هذا يعرف فايتي. تنقطعك. Voilà راني ربحت هذا السيف هذا. هذا السيف normalement مليح. Normalement يدمج خير من تاعي وربحت شويه دراهم تاع اللي قمرتهم. Voilà en plus normalement نطلع في ال classement. كنت 40 نطلع جويه les 30 38 39 هكا à peu près. وهو شقنته مسكين هذا شقنته وربحت ال tournoi. اي voilà ربحت اللبسه هذه. مانيش عارف est-ce que هذه اللبسه خير من تاعي ولا لا لا، ومن بعد نفيريفيوها. 32 يحكموني كاروني. هي الفايكنج عندهم tournoi. ايوا نرجعو ندير ال tournoi تاع الفايكنج. كنت تشوفوا كل قوم عنده tournoi spécial تاعو، كيما تاع دروك اللي كنا عندهم زعما les nomades، كيما القوم تاع جنكيز خان. تفايتي فوق العواد عند الفايكنج دروك نربحو عاود. D'accord، نقمرو، مانيش عارف est-ce que نربح ولا لا، toujours انا نقمر، مانيش تاهي. اوه رشق فيا فليتش، خليك تالي يا صاحبي. ايوا قارا صاحبي. We sold those bastards! ايوا راهي مخلطة. راهي مخلطة صاحبي، راه مفايتي ليه باش نعاونه. ايوا ربحها. اي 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 اي. ايوا ايوا ربحناه. مي مزيد. اروح اروح. عند الدراع باش يموت لك. هاي شقمته هاي. Yes! ربح. هيا روح فايت بالشاقة. شاقور واعر ال fight تاعو. نقطعك بالشاقور تاعكم ونقطعك. Come on! شفتو كيف يطبع هادشي ما يغنيش. حاح فليتشا يقبل من بعيد، donc ينقلك الفليت. السيف تاعك انا تاع سيف انا. Voilà قطعناه. هيا رانا قطعناهم. باسي مونش باي قمر. هيا روح وجوه. Die, you bastard! هذيك الملك هذا. ايوه لما يتزاحم كذا. قمناه. Victory! واحد contre واحد، شاقور ثاني يضرب. هاي الأولى، هاي الزوجة، هاي الثالثة. روزي فول ثلثة نسخة. Voilà راني قطعتهم باش ربحت les épaulières القمر اللي قمرتها 1575. D'accord الجزائري. شنو ندير؟ خليهم هنا نزيد شو ملح. قال عنده من جلد. اوه هذه هنا. هيا اصحابي. ايه صحابي قطعوا. والله لا قطعناه. والله لا قطعناهم ذبحناهم. والله قطعناهم قطع الطرق. عندهم tournoi، يروح نديرو ال tournoi تاعهم. D'accord, attendre un moment ici. طلع النهار. Se rendre à l'arène. Rejoindre le tournoi. Rejoindre. هادو شنو نربح عندهم هادو؟ صح. روح passer manche parier. Rejoindre. كذا المرة هذه مبغاش. هيا طيحي نضلي معاكم باش نموت. Passer passer parier accepter rejoindre. حرقوا بفليتيا مسكين. ربحنا. هاي زيد passer la manche parier demi-finale toujours on rejoint. هادو ما نبغيهمش يعني. مرة مسكين حقرتها هي شدات تدخل ال tournoi هادي. La finale accepter rejoindre. هيا روح. ضربت مسكين جوج ضربات شقمت deux fois شقمت oui. Voilà راني ربحتها. Partir. انا ما كان دراهم 990. كاش مشكل. L'essentiel جماعه نحبس la partie deux هنايا. نعطيكم rendez-vous pour le prochain épisode pour la partie 3. في la partie 3 ن essayer نجري الوقت كشغل من نوصل ال classement parmi les 3 premiers ولا parmi les 5 premiers. Après راه نحوسو على السيد نديرو له حرب ونوريكم كيفاش recruter جنود كيفاش نطورهم et tout. نروح ندير له حرب ونروح essayer نقتلو. Après من بعد تبان واش يصرى. بدا بكم الى عجبكم الفيديو هذا خلونا j'aime un commentaire باه تعطونا رايكم. ما تنسوش تابونيو. تشاو.